السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي طلبة وطالبات الصف الثالث الإعدادي، أهلا بكم. عاملين إيه؟ يا رب تكونوا كلكم بخير. فيديو النهاردة إن شاء الله وتاني فيديو في سلسلة المراجعة النهائية وحل أهم الامتحانات المتوقعة بإذن الله لامتحان الترم التاني. هجمع لكم كل الامتحانات المهمة اللي هنحلها على القناة في قائمة تشغيل علشان تراجعوها بسهولة. هسيب لكم الرابط بتاعها في صندوق الوصف أسفل الفيديو. عايزاكم تركزوا معايا كويس قوي، كبروا الشاشة وعلوا الجودة علشان نشوف كويس، ويلا بينا نبتدي على طول. طبعا اول سؤال هيجيلنا في الامتحان ان شاء الله زي ما احنا عارفين سؤال الديالوج. طبعا لازم نقرا الديالوج كله كامل على بعضه. في جمله في الاول كده لازم نقراها كويس نفهم معناها، علشان احيانا بتكون اجابه للسؤال وكمان بتفهمك الديالوج بيكون عن ايه. فبيقول لي ايه؟ ندى and هاني are talking about a job advertisement. يعني ندى وهاني بيتكلموا عن اعلان وظيفه. فندى بتقول ايه؟ have you read the newspaper today؟ يعني هل انت قرات الجريده اليوم؟ فهاني قال ايه؟ رد بايه؟ وبعدين قال لها what's in the newspaper؟ يعني ايه اللي موجود في الجريدة؟ فندى قالت ايه؟ فهاني قال لها what is that advertisement about؟ يعني الإعلان ده عن ايه؟ فندى هترد بايه؟ فهاني قال لها an accountant job is a good chance for us. يعني وظيفة المحاسب ده فرصة كويسة لينا. فندى سألت سؤال، فهاني قال لها yes I will when can we apply for it؟ يعني امتى نستطيع أن نتقدم لها؟ فندى قالت next Sunday، يعني يوم الأحد القادم. وبعدين سألت سؤال، فهاني قال لها of course بالطبع we can go together، يعني أيوة نستطيع أن نذهب معا. كده فهمنا كويس الديالوج بيتكلم عن إيه. تعالوا بقى نحل تاني مع بعض. ندى بتقول have you read the newspaper today؟ هل انت قرأت الأخبار أو الجريدة اليوم؟ فهاني قال لها إيه؟ وبعدين قال لها what's in the newspaper؟ يعني إيه اللي موجود في الجريدة؟ طالما قال لها إيه اللي موجود في الجريدة يبقى هو أكيد ما قرأهاش، فيقول لها no I haven't. فبعدين ندى قالت إيه؟ فهاني قال لها what is that advertisement about؟ يعني الإعلان ده عن إيه؟ يبقى هي كانت أكيد بتقول له إن بيوجد إعلان أو بيوجد إعلان مهم، يبقى there is an important advertisement. فقال لها الإعلان ده عن إيه؟ فندى هترد بإيه؟ هاني هيقول لها an accountant job is a good chance for us، يعني وظيفة محاسب ده فرصة كويسة لينا. يبقى هي كانت بتقول له أكيد إن الإعلان ده عن وظيفة محاسب، فهتقول له it's about an accountant job. فبعدين ندى هتسأل سؤال، فهاني هيقول لها yes I will when can we apply for it؟ متى نستطيع أن نتقدم لها؟ يبقى أكيد كانت بتقول له أنت ممكن تتقدم ليها، فتقول له مثلا do you think you will apply؟ هل تعتقد أن أنت هتتقدم؟ فقال لها yes I will when can we apply for it؟ إمتى هنتقدم ليها؟ فقالت له next Sunday. فبعدين سألته سؤال، فقال لها of course بالطبع we can go together، يعني احنا ممكن نروح مع بعض. يبقى هي كانت قالت له أكيد ممكن نروح مع بعض أو تحب نروح مع بعض. would you like to go together؟ تاني سؤال معايا بيقول لي read and complete the text with words from the following list. فبيقول لي ايه؟ believed اعتقد، million ملايين، wonders يعني عجائب، believes يعتقد، period يعني فترة، desert صحراء. فبيقول لي ايه؟ Egypt has a lot of natural wonders، يعني مصر لديها الكثير من العجائب الطبيعية. The Great Sand Sea is one of these ايه؟ يعني بحر الرمال الأعظم طبعا أحد تلك العجائب. يبقى these wonders. This is a part of the western، يعني ده جزء من ايه الغربية؟ طبعا western desert الصحراء الغربية. and here you can find lots of sand mountains and unusual glass. وهنا تستطيع أن تجد الكثير من الجبال الرملية والزجاج الغير عادي. It's that the glass is more than 29 years old. طبعا it's believed that يعني من المعتقد أن the glass is more than 29 million years old، يعني عمر الزجاج أكثر من 29 مليون سنة. تالت سؤال معايا بيقول لي read the following then answer the question. فبيقول لي إيه؟ A poor traveler stopped under a tree to eat، يعني مسافر فقير وقف تحت شجرة لكي يأكل. He opened his bag and enjoying eating the rice he had brought with him، يعني فتح الشنطة بتاعته واستمتع بأكل الأرز اللي أحضره معاه أو اللي جابه معاه. A few meters away يعني على بعد أمتار قليلة there was a small fish shop، يعني كان بيوجد محل سمك صغير. In the shop a woman was cooking fish and selling it to those who could pay، يعني في المحل كان بيوجد امرأة تطبخ سمك وتبيعه للي استطاع أن يدفع. The woman was watching the poor man carefully، يعني كان بتراقب الراجل الفقير بعناية أو بحرصة. And when he finished his food and started to leave، عندما انتهى من طعامه وبدأ إن هو يمشي she shouted you haven't paid me for the fish. صرخت أو زعقت وقالت له أنت ما دفعتش السمك بتاعي. But I haven't had any fish he said. فقال لكن أنا معيش أي سمك. The sweet smell of my fish made your food more enjoyable.
the woman said. فقالت له ايه؟ ان الريحة الكويسة او الريحة الحلوة للسمك بتاعي جعلت الطعام بتاعك اكثر متعة. They went to the police station. ذهبوا لاسم الشرطة. A gentle policeman listened carefully to their problem. يعني رجل شرطة ذكي سمع بعناية المشكلة بتاعتهم. The policeman asked the poor traveler to hold 10 pounds in his hand. رجل الشرطة طلب من المسافر الفقير إنه يمسك 10 جنيه في إيديه. Then he asked the woman to only touch the money. وبعد كده طلب من المرأة أن تلمس المال فقط. The policeman told her that the price of smelling a fish dish is only the touch of the money. إن تمن شم طبق السمك هو فقط لمس المال. نشوف بقى الأسئلة بيقول لي إيه. choose the correct answer from A, B, C or D. Number 3. The poor traveler was traveling. يعني الرجل الفقير أو المسافر الفقير كان مسافر إيه؟ alone لوحده ولا with a woman with two people ولا with a man؟ طبعا كان alone بمفرده. Number 4. The policeman made the traveler pay. يعني الرجل الشرطة جعل المسافر يدفع إيه؟ 10 pounds ولا 5 pounds ولا 20 pounds ولا nothing؟ طبعا nothing، ما دفعش أي حاجة. Number 5. The best title for the passage is. يعني أفضل عنوان للقطعة هي إيه؟ A clever policeman ولا selling fish ولا the fish shop ولا cooking fish؟ طبعا أفضل عنوان للقطعة A clever policeman، رجل الشرطة الذكي. بعد كده بيقولك answer the following question. Why do you think the man enjoyed his meal؟ ليه بتعتقد ان الرجل استمتع بالوجبة بتاعته؟ فهنقول because the sweet smell of the fish made his food more enjoyable. لان الريحة الكويسة للسمك جعلت الطبق بتاعه او الطعام بتاعه اكثر متعة. Number 7 بيقول لي why do you think the traveler didn't eat at the fish shop؟ ليه بتعتقد ان المسافر ما اكلش في محل السمك؟ طبعا لانه كان فقير ومش معاه فلوس للسمك. فهنقول because he was poor لانه كان فقير and he didn't have money to buy fish. بعد كده نمبر 8 بيقول لي what did the traveler eat؟ يعني المسافر أكل إيه؟ طبعا أكل أرز. فهنقول he ate rice. السؤال اللي بعد كده بيقول لي choose the correct answer from A, B, C or D. نمبر 1 بيقول لي we preserve food in the fridge. This means we eat it well. يعني احنا بنحفظ الطعام في التلاجة. ده معناه إيه؟ كويس. discover بنكتشف ولا sell يبيع ولا keep يحفظ ولا serve يخدم؟ طبعا keep. Number 10. The coach was cross after the match. This means he was جلاد مسرور ولا angry غضبان ولا pleased مسرور ولا delighted مسرور؟ طبعا angry. Number 3. We use modern ways of farming. يعني احنا بنستخدم أساليب حديثة للزراعة. The antonym of modern is يعني عكس أو مضاد كلمة modern. traditional تقليدي ولا expensive غالي ولا new حديث ولا far بعيد؟ طبعا traditional. Number 4. To form the adjective of coast we add. يعني عشان نكون الصفة من coast ساحل بنضيف ايه؟ طبعا al فبنقول coastal ساحلي. Number 5. Space is the person who works for the media. مين الشخص اللي بيشتغل في الإعلام؟ A dentist طبيب الأسنان. An astronaut عالم فضاء. An artist فنان. A broadcaster مذيع طبعا a broadcaster. بعد كده بيقول لي a telescope is used to make distant objects appear nearer. يعني التلسكوب هو ايه؟ بيجعل الأشياء البعيدة أقرب. طبعا التلسكوب is an instrument أداة بتجعل الأشياء البعيدة تبدو أقرب. هسيب لكم السؤال ده تشاركوني إجاباتكم في التعليقات وهصححها لكم بإذن الله. نشوف سؤال الباراجراف. بعد كده بيقول لك write a review of 110 words on the following. عن ايه بقى؟ life in the future الحياة في المستقبل. هسيب لكم الباراجراف ده اقرأوه كويس وخدوا منه افكار. اكتبوا زي ما انتوا عايزين وبس كده. حلوين. يكون فيديو النهارده انتهى. اتمنى تكونوا استفدتم. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تدعمونا باللايك. لو حابين تتابعوني اكتر في سلسله المراجعه النهائيه وحل اهم الامتحانات المتوقعه باذن الله لامتحان الترم الثاني، ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناه كمان تفعلوا زر الجرس على الكل عشان يوصل لكم اشعار بكل فيديو جديد بينزل ان شاء الله. اشوفكم الفيديوهات القادمه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.